اجيو نديرو هاد les mini burgers. شوفوا كيفاش كيجيو راقيين زوينين، واهم من هادشي انهم لذاذ وناجحين. القياس على حسب les hamburgers اللي غادي تعمروا. د الكفته غادي ندير لها بصيله اللي حكيتها رقيق، ما تحكواش ديك الحكاكه رقيقه اللي كتطلق الماء. غندير شوية ديال المعدنوس مقطع رقيق، زويته بلديه ولا رومية اللي تبغيو، مليحه، شوية ديال الابزار، غير شويه، شوية ديال التحميره، شي حاجة قليله ديال السودانيه، قزبور مدقوق يابس. صافي، ونخلطهم بحال هكذا. ندير كريصات غير صغار على حسب l'hamburger، نقادهم بحال هكذا. وفي مقلة سخونة غادي نبدا كنطيبهم جوج ديال الشوايه. كفيته هي تحمرات مزيان وطابت. غادي نبدا كنعمر les hamburgers. بالنسبة للناس اللي ما شافوش الفيديو ديال الخبيزات ديال les hamburgers، غير في الفيديو اللي قبل من هذا درت معكم العجينة، قلت لكم في هذا الفيديو غادي نعمروهم. اللي ما شافهمش راهم بحال القطن، شوف كيرجعوا لبلاصتهم غزالين ناجحين. تعجبني ندير هاد الحاجة او هاد المرحلة هادي، ماشي ضرورية. اي فروماج ديال الدهن كندير واحد شوية لتحت، اي صوص متوفرة عندكم ديروها، mayo، ketchup، اي صوص كتبغيوها، هريسه. ندير حبه ديال شلاضه، une tranche ديال مطيشه، جوج ديال les tranches صغيورين ديال ال cornichon، على حسب القياس ديال l'hamburger بحال هكذا. غادي ندير الكفيته، غادي نزيد شوية ديال la sauce باش ما يجيوش ناشفين. خدو عويدات بحال هكا، انا درت لهم واحد الزيتونه غير للديكور كما كنقولوا، هادو كيخليوهم انهم يجيو قابطين راسهم، ماشي ضروريين. تقدروا ديروهم بحجم عائلي ولا حجم كبير، حتى هو تيجي زوين. نتمنى تجربوا الوصفة ونتلاقى بكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.